النصارى يقول لله ولد، النصارى يقولون عيسى ابن الله، يسبون الله، يسبون ربكم، ثم نأتي نهنئهم بماذا؟ بميلاد الرب؟ نهنئهم بالكفر؟ هنيئا لكم ولد اليوم ربكم، وهو كفر بالله تبارك وتعالى. نهنئهم نقول هنيئا لكم ولد اليوم ابن الله، نهنئهم بالكفر؟ كيف يصح هذا؟ ابن القيم رحمه الله تبارك وتعالى يقول: ويا عجبا لقبر ضم ربا واعجب منه بطن قد حواه، أقام هناك 9 من شهور لدى الظلمات من حيض غذاه، ويأكل ثم يشرب ثم يأتي بلازم ذاك، هل هذا إله؟ لا يمكن أبدا. فالمسلم يجب عليه أن يعتز بعقيدته وأن يعتز بدينه، وهذا لا يفسد في الود قضية أبدا، بل ولا يحزنهم أن لا تبارك لهم في أعيادهم. بعض الناس يرى أنك إذا لم تبارك لهم في أعيادهم كأن أنت متطرف، أنت متشدد، أنت لا ترضى بالآخر وغير ذلك من الكلمات الفضفاضة القبيحة. هذا غير صحيح أبدا، غير صحيح أبدا. فهل نتنازل عن دين ونأكل الخنزير لأجل أن يرضوا، ونشرب الخمر لكي أن يحبونا؟ إنها عقيدة، إنه دين، لا يجوز لنا أن نهنئهم بالكفر، لا يجوز لنا أن نشاركهم بهذه الأمور. وإن كان الإنسان يخشى على نفسه من الاتهام بأنه متشدد فليشرب الخمر وليأكل الخنزير إذن، وهم لا يغضبون لذلك، والله لا يغضبون لذلك. وقد ذهبنا إلى بلادهم وهم بالعكس إذا عرفوا أنك مسلم لا يقدمون لك الخنزير ولا يقدمون لك الخمر ويعذرونك بذلك، بل لو طلبت أنت الخمر والخنزير لنبهوك وقالوا هذا فيه خمر، هذا فيه خنزير، أنت مسلم لا يليق بك، لا تأكل. هم يمنعونك. كذلك لو علموا أن دينك هو الذي يمنعك من تهنئتهم بهذا الكفر لن يحزنوا، وسيقبلون منك ذلك كما قبلوا منك أنك لا تأكل الخنزير ولا تشرب الخمر. دعونا من المجاملات، دعونا من المهادنات، فلنعلن ديننا ولنقل صراحة إننا مسلمون. قد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم، وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.